مشات الهبه فرا مشات عين. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life. فين غادي؟ فين هو غادي؟ مانيش انا خوتي والله الا جابوها لاصقه. ويلي عرفتي بحال هاد المواقف هادي كتكون محرجه لواحد الدرجه اللي بزاف. مليحه الخش هذا اللي ديري هذه تفوت ديريكت هذه. يلا سير بسم الله. الحاج لا مليح. شويه هذيك راه غتندم. حط 18 هذاك ما يفرقش، ها هذاك ما يفرقش. لا لا مليح. يقول لك يخرج عينيه ملي كيمشي راك مزيانه مخيره بعدا. شحال عندهم هذا؟ راه واكل 28 دريس. لنا 11. انت يا استاذي الى عندي امك. اش داك الحاج؟ واش داك الحاج؟ اش داك؟ راه درنا معاك اصاحبي، راه قلنا لكم شويه هذيك راه بزاف. وانت تجاهدتي مع راسك، انت جبتيها في راسك. غارسون غارسون غارسون، اسمع شارك حد بروحك. انا ماشي غارسون، انا سمعت ولا؟ كاين غارسون هكذا مع واحد عنده باك بليس 3 وني بريباري في الماستر تاعي. انا راني خدام هنا، راني نعاون في روحي باش نكمل لي زيتي تاعي. صح اسمح لي خويا، اسمح لي. صح دكتور جيب لنا قهوه، جيب لنا. مكتوب له انا ما نديرو. وصافي هادشي اللي خاص. ما بغيتيش كارسون وصافي، ديتي ليهم اجازه الماستر كدا، دكتور جيب لهم قهوه صافي، جاك من الاخر تا هو. وتحيدي يديك صافي. شلح يا غصب عنك. يشرح معاناة مع أبوه. Como é que é o papai dormindo? É? Ay, ya te voy a lavar y encontré una paella. ورانيش انا خوتي، راه اللي كيشخرو راه بزاف. حسن هو اللي كيناس حدا شي واحد تيشخر، راه مشكله خوتي بالرجوله. تيكونوا فيهم دوك الجيوب الانفيه. وجبت لكم واحد الفيديو على ذكر هذا الفيديو هذا ديال الجيوب الانفيه، هي اللي كتخلي بنادم الاكثر، هي اللي كتلقاه كيشخر، كتلقى عنده هاد الجيوب الانفيه. وجبت لكم واحد الطريقه اللي سهله وبسيطه باش تعالجوا من الجيوب الانفيه. نشوفوا الفيديو. علاج الجيوب الانفيه بطريقه سهله وسريعه. مكتب ضحك صحيح. انتم شفتوا خوتي الطريقه. الا كان شي واحد حداكم كيشخر في هاد الجيوب الانفيه، انتم شفتوا العلاج ديالها بواحد الطريقه اللي زوينه وسهله وبسيطه. اعلم الله الا اعلم بالله. يا لطيف يا لطيف. فين غادي؟ فين هو غادي؟ Oh my god. بيدي وعلاش كنخمم ودرتها بيدي وعلاش كنخمم. نني نني يلا نني. حردة داكشي. واو النحل
هذا راه بزاف، هذا اكثر من اللعب ديال البنايه، الضحك ديال البنايه، هذا راه 16 الاخر. الفرق بين الشفار ونصاب. هذا قالب زوين. هذا قالب ناضي. هذا العرسي دار له واحد الهزه وخطا، عرفتي ضربو مع الارض، عرفتي ما حسش بالضربه منين جاتو صاحبنا، راه فله قالب. هذا قالب. فيديو من المستقبل، كأس العالم 2030. اول واحد. لا يا حاج معلش، الوحده الصحيه البوابه الثانيه. وحدة صحية ايه يا ابن انت؟ عمر يا حاج. انا عايز العب قلب هجوم. يا حاج انت اخرك قلب مفتوح، اتكل على الله. معلش يا حاج، لما نعمل رحلات عمر هنبعت لك ان شاء الله. ان شاء الله. اتفضل اللي بعده. انت اسمك ايه؟ الحمد لله. عبد الشقور. ايه؟ شقوق عبد الشقور. الركراكي زعما حاجه كده. ما علينا بالاسم، ما علينا. انت جاي في ايه؟ شقوق عبد الشقور. برضو؟ طب وبعدين؟ يا سيدي احنا مالنا جاي في ايه؟ اسالوا المهم. لعبت كوره قبل كده؟ انا كنت بلعب كوره تحت قوم السنس، ومره واحده دخل علينا عربيه قوي محمله قوانين فيها كتاكيد. قطعت كوره كسرت محل كشري يا باشا. دي شكلها تعويذه يا معلم. تعويذه؟ طب الحق لا ما تقلقش هفكها لك. كده بسرعه. انت اسمك ايه؟ احي هنقعد يومين. اسمك ايه؟ ما هو لازم افكه قبل ما ان شاء الله يا عننا باشا انا معلش. كنت بلعب يا باشا تحت قوم يا باشا، ومره واحده دخل علينا عربيه قوي محمله كوره. خلاص يا باشا. خلاص هتلعب اتفضل هتلعب معانا كوره. غادي مصمم هذا الفيديو خوتي، راه بالرجوله راه خطر. التصميم فل اخوتي، الهربه بالرجل. وصلنا لنهايه الفيديو اخوتي، كنتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، كنتمنى تكونوا ضحكتوا معنا شويه، ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش لينا بواحد لايك كومونتير، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، واللي ما مشتركش ينزل ويشترك ويفعل زر الجرس باش توصلوا كاع الجديد ديالي اخوتي. تهلاو لي فراسكم، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.